هلا هلا خطية، حتى امنت، قامت ما تخاف من عندي نهائيا. هلا. ناس اشكال تحكي، عمي ايش يحكي منا لعقب باكر. هسه شو نسوي احنا؟ نجيب الصونده منا. حمزه، جهز لي علاقة الكلب على السريع. اعطيني الصونده ابوي، اعطيني اياه، اعطيني الصونده، اعطيني اياه على السريع، على السريع. اعطيني علاقة لها خطيه. تعال تعال، شوفوا، هاي هي تجي، هي تجي، انا ما احكي بعد. شوفوا، الناس تقول هي تجي على كلمة شنو، لا، تجي تسبح وتاخذ اكل وتروح لان الجو حار. هاكم باعوا، خلي بقلوبكم شوية رحمه، خلي بقلوبكم انسانيه. تفضل هاك، شوف حيوان عمي يفتهم، والله يعني هيجي فهم انا ما شايف. هسه كملت سبح، راح تنتظر العلاقه، تاخذها وتروح. حمزاوي، علاقتها ابوي، انطني اياها. عافية عافيه. راح تاخذ العلاقة وتروح للفروخ مالتها. هاك شوفوا، هاي اخذت العلاقة وراحت سوقت مسواق كامل. هاي دلالة على ان الام ايش قد تتعب وش قد تشقى الام. هاي اللي ما يحترم امه خليه يشوف. شوف عمي شوف.